Bonjour البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا بصحة جيدة. اليوم جيتكم بتكملة ال magasin زهري اللي افتتح في سوق الجر في زنقة العرايس. البارح بارطاجيت لكم la vidéo الاولى، يعني الجزء الاول، واليوم قلت لكم بارطاجي لكم الجزء الثاني. كما قلت لكم البارح بارطاجيت الجزء تاع الحجابات، واليوم جيت ندير لكم تكمله تاع les manteaux، تاع les vestes وكامل واش قعدوا له les articles في المحل تاعو. هنا صورت لكم les repères وين جاي لاصق مع ال magasin اللي يبيع البيجامات في زنقة العرايس. donc حبيباتي، لاي استفسارات نحط لكم رقم صاحب المحل في صندوق الوصف، اتصلوا عليه هكا اللي ما عرفتش المحل يوري لها وين جاي exactement. ودوكا حبيباتي راح نقول لكم فرجه ممتعة، واللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك فيها، تفعل زر الجرس هكا باش يوصلها كل جديد. سلام، تهلاو في روحتكم. كاين هادوما les manteaux تاع ال cachemire، voilà، يديرو 14800. Voilà، كاين في ال brique، في ال gris، في الباج. هاهم ليك les modèles اللي راهم كاينين، يعني les tailles كاين disponibles، les modèles disponibles، les motifs كاع يتبدلوا. هام ليك، نقرب لكم شوية باش يبان لكم. Voilà، حاجة شابه. كاين في الطويل، هامليك toujours 14800. ان شاء الله يكونوا بانوا لكم هكا. نزيد نقرب لكم. Voilà، نعم، هام ليك لي راهم الفوقا، حبطنا منهم باش نوريهم لكم bien. شحال هادوما؟ 14800 كاع. هذا كيدير 15800. هذا 15800، فيه الغوج، فيه ال vert، فيه ال bleu، فيه ال noir وفيه ال brique. Donc هاوليك عن قرب، شوفوا ال détail تاعو، الخدمة ديالو حاجة شابه، يتقفل هكا شغل يتكروازا. Voilà، فيه pochette ما تبانش. هاوليك قدامكم البنات. دوك نزيد نوري لكم الموديل الزاوج. Voilà، هكا باش يكون بان لكم bien. كاين هادو les modèles اللي راهم الفوقه، راهم هنا تحت، هادوك نوريهم لكم. Voilà، هادو تاليتي 15800 ولا 15800، نوريهم لكم هكذا ودوك تشوفوهم عن قرب. هامليك عن قرب ال premier modèle في الكاي، هامليك شوفوا تجي فيه la capuche لاصقه معاه، يعني ما تتنحاش. شو ال détail تاعو، ال tissu تاعو بزاف شباب، خدمته رائعة. شو كيفاش يتقفل، toujours فيه pochette هذه ما تبانش، تفتح بالسلسلة زوج، واحدة من وحده منا. شوفوا ال noir تاعو، ال gris هنا يجي فيه noir و noir العكس تاعو يجي فيه ال gris. Voilà، يعني سلعه ما شاء الله يا البنات، ماشي خسارة فيهم دراهمهم. يعني هذا راح يقعد لك ما حش يفنالك، ماشي هذاك اللي ربيت الصويفه وكاع، حاجة بزاف شابه de qualité. Voilà، شوفوا لي الموتارد هذا، و les tailles disponibles، les modèles disponibles، les motifs راهم على راسهم. Voilà، زيدو شوفوا les gris هذا، شوفوا noir ديالو. عفوا، شوفوا هنا فيه شغل تريكو ولا، شوف قرب لكم باش تشوفوا ال tissu تاعو، حاجة بزاف شابه. كما قلت لكم البنات، هذا المحل ما عندوش، عنده même pas سمانه ملي فتح، normalement une semaine ولا مانيش غالطه. هذاك اللي راهو الفوق ال vert ال moutarde، هادو ما شانيل شحال يديروا؟ 14800. هاوليك ال vert هذاك لو الفوقه، هاوليك تحته باش تشوفوه عن قرب كيما le gris هذاك. شوفوا les détails لي فيه، les boutons، ال col ديالو كيفاش جاي، الحزام ديالو، يعني حاجة ولا اروع. واش نزيد نوريكم البنات؟ نوريكم les vestes اللي راهم هنايا. شوف كل وحده كيفاش تحب. هذا manteau cachemire style sport، شوفوا في يديه كيفاش جاي. voilà حاجة شابه. شوفوا هذه شحال حنين tissu تاعها. هادو ما يبداو من 46 حتى شحال؟ حتى 50. هيا bien كي كاين grande taille، سمعتكم متوفرين les tailles كبار. هيا bien كي كاين disponible، سمعتو disponible les tailles كبار، يعني اللي زاده في البوا تلبس واللي رقيقه تلبس، كاع نلبسو. كاع نلبسو. هادوك اللي الفوقه شحال يديرو؟ هادوك 12800. هادوك 12800، هادوما 12800. voilà كاين هادوما. شوفوا هذا الموديل، شوفوا les tissus تاعهم. شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا ال tissu تاعهم شحال شباب. شوفوا الجيوب تاعو، هذا حاجة originale. هذا شحال يدير هذا ال bleu؟ 14800. شوفوا كيفاه مخدوم. كاين هادي تراتيك ما شاء الله، حاجة شابه. voilà normalement صورت لكم كلش، نسيت حتى حاجة. bon كاين عفايس مازال ما صورتهمش، كمل مزيتي حتى الاخر. كاين هادو تاع peau de chamois، هام ليك. هادو ما شحال يديروا؟ 12000. les tailles من واش لواش؟ 38 48 يلبسو quand même. هام ليك. voilà كاين هادو هما ستيليكات الحجاب، ماشي حجاب، le styliquette طوال. كاع عندهم هادو les ensembles، ما صورتهم لكمش من قبيلة، دوك زيد بارطاجيهم معكم. ensemble شباب. هذا شحال يدير هذا؟ 6000 دينار مع السروال ديالو. les ensembles كامل 6000. voilà شوفوا لي هذا ال vert. هادو les ensembles les tailles كبار ما فيهمش. هنا حقرونا. شوفوا لي هذا الموديل شحال شباب بزاف classe. سما هادو 44 ما يزيدوش. شوفوا les couleurs. voilà كاين هادو. voilà وهنا حبيباتي نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله هذه la vidéo تكون نالت اعجابكم، واللي مازال ما اشتركش في القناة تشترك فيها، تفعل زر الجرس هكذا باش يوصلها كل جديد. سلام.